الولد شعره قصير وهي شعرها طويل. انا اقول الاختلاف الشعر مال الولد قصير، شعر مال البنية طويل. اكو اختلاف بيناتهم، البنية غير شي والولد غير شي. شلون؟ يعني بالهدوم. هذه ليلى. هل هي حلوة؟ لا شوي كده حلوة. شو أحلى شي فيها؟ شعرها ووجهها وعيونها حلوة. عيب كيف ما تحب تلعب معاها؟